اسمع مازال صح. سي maintenant qui partage. اوكي. صح، قلنا بلي حنا لا سكوند شوت شنو هو المفهوم ديالو، الفكره تاعو شديده شويه، لي ديفيرون بارابور aux idées des algorithmes de remplacement précédents. قال لك هذا واش يدير quand je trouve une page victime, s'il cherche une page victime, il va la trouver, ça il va pas l'évacuer tout de suite, ما يخرجهاش tout de suite. واش يدير لها il va lui donner une seconde chance. Si cette page victime va une deuxième fois être choisie comme une page victime, elle تماك راح يخرجها. OK. Pour cela, nous avons donc besoin de faire quoi? Nous allons besoin de علينا هاوليك نبداو هذه nous avons donc la chaîne de référence. شكون يقدر يبدل لا شين تاع الخطره اللي فاتت اللي ديناها في الكور هذيك 701 هذيك. الو راني في اونلاين كور هذيك لا شين هي لا ميم اللي ديناها دائما 7012 هذه الاولانيه، ومن بعدك نديرو افيك 3 فريم. بصح واش نديرو المو هنايا يكون شويه طويل ان بو لون بارابور او لالغوريثم بريسيدون. على هذيك راح نحتاجو شوف كيفاش حنخدمها هنايا، نحتاجو دي زيتاب. on a besoin de faire des étapes. Petit tableau ici, ça un petit tableau. Oui, كنت تشوفوا ما كاش منها صح؟ كاين مدام. عاود خرج عاود دخل علي يكونيكت واو عاود رجع. هنايا راني نديسيني في لي 3 شتو كيما جاو كيفاش نديرو بوغ لي غروب كيما با اسيستي. هنا عندي ولو ندير طابلو هذاك اللي درنا هنا جو دوا في لا سيكوند شونس جو دوا فو مونطري كيفاش يمشي الالغوريثم. وبالتالي هنايا واش نحط؟ هنا نحط لا باج 7 هنا 0 هنا 1 avec des bits de référence de 1 1 1. Le bit de référence, il va exprimer quoi? Qu'est-ce qu'il va exprimer? جاوبونا. هذا هي le deuxième bit de parce que هنايا عندي la page هاي اللي Madame les chances. هذا le nombre de chances. ياك le nombre de chances dont la page a bénéficié. هنايا عندها فرصة واحدة. حبي يقول مازال ما رجعتش une page victime. وحدة. Donc le bit de référence هذا deuxième هاد الخانه الدوزيام هذه لا دوزيام كولون لا سيلول لا دوزيام سيلول فيها لو نومبر دو شونس. حبي يقول انتيا مازال ما خرجناكش، انتي مازال ما خرجناكش، انتي مازال ما خرجناكش. هنايا واش عندي ان كورسور هاوليك لي بيه راح جو بوينت سور لو ديبي. هاوليك جو بوينت سور لو ديبي. هذيك البيدونه. Est-ce que vous êtes d'accord jusqu'à maintenant? Surtout le groupe de l'Imazal Madachma. Tout va bien. نبداو. صح. دوك انايا ما تعاودوش ترجعوني للورا. Est-ce que vous avez des questions? صح. دوك انا نجي نحوس. دوكا هما قعيتك initialement ils sont à 1. دوكا شكون؟ دوكا مثلا لو حبي شكون entrée de quel numéro? Quelle page? 2. دوكا اونطري دو 2. دوكا تجي هذه 2 حابه تدخل. اولا هي غير موجوده ياك، هي لا باج 7 لا باج 0 ولا باج 1. دوكا تجي نبدا نحوس. اسكو 7 نحيك نتايا؟ نو باسكو مون بيت دو ريفيرونس ايتا 1. صح ندوزو عليك ما نحيوكش، بصح وحنا ندوزو عليك انا نحينا لك لا شانس لا بروميير شانس ياك ورجعناك 0. راكو شايفين
0, نحيوك نتايا. Non, parce que le bit de référence tag, il est à 1. Ok, tu donc bénéficieras d'une deuxième chance. Bien sûr, la chance d'être, de résider encore en mémoire physique. نفس الشيء واحد نحيوك يقول لهم لا parce que le bit est à 1. ندوزو عليك ونرجعوك 0. عاودو نديرو الدورة ونلحقو ل 7 avec le bit de 0. واش نديرو لها؟ Qu'est-ce qu'on va faire ici? Répondez-moi s'il vous plaît. Qu'est-ce qu'on va faire? 2-1. نحوها نديرو ندخلو هذا زوج ونرجعو le bit de référence à 1 ونديبلاسيو le curseur. Ça veut dire à l'entrée de 1, je vais avoir comme ça. ياك واش نديرو انتيا ترجعي زوج avec un bit de référence qui a 1 ولا لا او الكيرسور hop يجي لهنا. Est-ce que vous êtes d'accord? Tout va bien? Oui, madame. Qu'est-ce que j'ai fait? En trouvant la page correspondante, donc qui a le bit de référence à 0, j'insère ma nouvelle page, je change le bit de référence à 1 parce que c'est une nouvelle page et je déplace le curseur. يجي دوكا شكون؟ Le 0. Le 0 صحيتي. جا le 0 واش نديرو دوكا؟ Qu'est-ce qu'il va y avoir? 0-1, on déplace le curseur. À votre avis? لا On déplace pas. أول ملاحظة وشنو هي؟ La première remarque. Rien ne change. existe. لا la première remarque وشنو هي؟ أنا تجي تدخل 0 نشوف لاباج لا ميموار فيزيك تاعي عاملة هكا واش كاين ديجا 0. صحيت أنيس كاين 0 هليك. Et la page 0 في وجود c'est-à-dire en l'existence d'une page appelée ولا d'une page qui veut s'insérer واش نديرو؟ هذا هو الاختلاف اللي درناه الخطره اللي فاتت مع الجروب. Qu'est-ce qu'on fait à votre avis? شوفوا شتو كيما راهي نحكموه ما نديرو والو نشدوه استناو دقيقه برك نجيب لو كونتوني تاع هذا. شوفوا واش راني ندير جو شونج غيان كوبيون تقدر كوبي استناو نجيبوهم في 3. Je vais sélectionner les lieux. Alors, نجيبو l'image telle qu'elle est. هذا نجيبوه هذه نجيبوها تاني استنى دقيقة. Alors, après 0, j'exploite existe déjà. ياك واش نديرو؟ نجيبو هادية نحطوها. Donc je recopie l'image mémoire telle qu'elle est. نجيبو هذا كيف كيف. نشوفو les modifications qu'on va faire. ياك صح واش نديرو هذا كيس كون با فيغ شوفوا اون في غيان نديرو حاجه برك وحده اون توش ا غيان y compris le curseur ها الكورسور كاين هنايا نخلوه ها هي الكورسور نحط بلاستيك واش نديرو الاختلاف الوحيد نروحو نشوفو هذاك لو بيت تاع هذيك لاباج اللي هو هنا 0 لو بيت il est à combien ici 0 il est à 0 نرجعو à 1 وبقى على اخر
Je ne déplace pas le curseur. فهمتوا؟ خطأ اللي درناه déplacer. C'est son déplacement là. واش وكان كان كيرسور ماشي فيه زعما في الدو. نعم لو كان كاين كورسور مثلا الكورسور مليحه لا كيسيون تاعك عادي. لو كان مثلا الكورسور هنايا كان هنا مثلا ياك واش نديرو؟ نخلو كلش كيما راه خليه هنا. دوك الاختلاف كيكون عندي اون باج كي اكزيست جو نتوش ريان ندير حاجه وحده برك نروح لو بيت تاع هذيك لا باج اللي تيكزيستي اللي هنايا زيرو ولا كانت زيرو نرجعها ولا كان نخليها هاو الاختلاف الوحيد اللي نديرو سي لا سول ديفيرونس. Is it clear? C'est clair? Oui madame. Est-ce que vous avez des questions les autres? هذا ما كان دوك الالغوريثم كيما راح نمشيه دوكا حيكون اسهل من واش درنا الخطره اللي فاتت. Ça veut dire seconde chance sans déplacer sans déplacement en cas où la page existe. نكملوا. قال لك دوكا شكون حاب يدخل entrée de quoi entrée de quelle page 4 جات 4. منين نبدا من وين حابس الكورسور صح انت يا نخرجك زيرو لا ما تخرجنيش باسكو البيت راكم معايا صح نخرجك انت وي نخرجك باسكو لو بيت تيتا زيرو ياك وكيسكون فا فيغ كيفاش حتولي عامله هذه تتبدل هذه دو 1 تتبدل لا ما تتبدلش هذه تتبدل ولا لا وي مادام نقصو اون شونس Pas de 4. مدام 3 ماشي ال 4. Oui. entrée de 3 ما تغلطونيش وي. بعد صح معليش يدخل اللي يدخل ليسونسيال ما تكزيستيش صح entrée de 3 سنة تشوفوا من امنكمش انا من امنكمش entrée de 3 شفتوها صح جات 3 يا سيدي قلنا dans tous les cas ليسونسيال 3 هذه elle n'existe pas en la mémoire physique. نجيبوا هذا وهذه نمشي تسيليكسيوني لي سبحان الله العظيم او ميم طون على ليسونس نجيبو بالعقل يا سيدي نخدمو بالعقل كوبيي هذه ما تتبدلش هذه واش يصرى لها هذيك واش يصرى لها تاع الزيرو 0 صح باسكو علاش 0 0 باسكو جزنا عليها وما ديناهاش صح ولا لا 0 جزناها الكسر خطير قلت لكم كي درنا quand il ne choisit pas il diminue le bit de référence. نجي لهنايا واش نلقى لو بيت زيرو صافي هذا هو المكان المناسب واش نديرو ندخلو هذه اللي حبت تدخل اللي هي 3 ونديرو ونديرو والكورسور وين راه بالدو صحيح والكورسور يطلع لهنا راهو بالدو هوب il est là. Est-ce que vous êtes d'accord? Ouais, c'est Le curseur, madame, une question. Le curseur, il reste pas au niveau du 3? Là, il répond là parce que quand on insère une nouvelle page, on déplace. كيما هنايا دخلنا دو 1 وديبلاسينا نوجدوا la prochaine étape. D'accord. ياك صح نزيدو دوكا نكملوا شكون يا داخل وي بصح كاين الغوكورسور في 0 1 كي كان هنايا 0 1 كي كان هنايا وي كان هنايا كان هنايا مشينا نحينا رجعنا هذا 0 بوانتا لهنايا سي بوانتي ايسي باسكو لو بيت تاع 0 لقينا دوك المكان وين راح نسيريو كي تنسيري مور ما تنسيري سي ابخي لانسيرسيون كون ديبلاس لو كورسور لقينا المكان المناسب انسيرينا لا باج 3 هاي ليك 3 1 اي اون ا ديبلاسي لو كورسور كي ديبلاسيناه جا في 2 هذه بصح مادام كاين في 0 1 كي نديبلاسي يولي في 3 1
في لا نوفيل هذيك لا دوكا قبل واش صرا قبل ما نسيري انايا ديبلاصا صح كان هنايا شي داكور كاين في 0 كي لقينا 0 اللي اكزيست صح دوكا حنا حابين ندخلو 3 tu es avec moi دوكا حابين ندخلو 3 في هذا المكان هذا حابين ندخلو 3 في هذا المكان استنى دقيقة حبينا ندخلوه لهنايا ما صحتلناش علاه باسكو هنايا عندي 1 لو بيت تاع 1 اي داكور واش نديرو نقصوا البيت ونديبلاسيو واش انا علاه نديبلاسيو باسكو انا نحوسو على اون باج لو بيت لي البيت دو ريفيرونس تاعها ايتا 0 كي نلقاها ننسيري ونديبلاسي هكذا الالغوريثم يقول اوكي ها نقص قبل دزتك نتيا سلكتي دوك لو بيت تاع 0 نرجع هنايا نلقاه ندني الكورسور لهنايا لو بيت تاع 0 هنا سي لوندروا لا و جو في انسيري كاسكو جو في شوف الكورسور مازال هنايا جانسير 3 1 اي جو ديبلاس لو كورسور كي ديبلاسا وين يدير انا عندي دوره راني ندور اوب يدور لهنايا في 2 1 هما سي كلير نكملو نجيب لك الكورسور تاعي هذا قبل ما نبحرو كان هذا زاد داكا هيا دوكا شكون يدخل اونتري دو 0 ياك اونتري دو 0 انا ما نامنكمش اونتري دو 0 ياك راني لهنايا صح واش يصرى وين راه الكورسور راهو هنايا في اخر مرحله كان هنا تنين نشوفو قبل نفيريفيو قبل ولا 0 اكزيست إلي اكزيست صح ولا لا وي صح إلي اكزيست واش نديرو كيسكون في on remet 0 enfin le bit de référence de 0 à 1 on met le bit de référence à 1 واحد et touche pas au curseur. touche à rien يولي 0 مدام شنو تعدو على ما يوليش 0 ما يوليش باسكو ما نتوشيش قاعد هذا الكورسور انايا هذا الكورسور كي نديبلاسيه ويجوز على لاباج هو اللي ينقص لها بصح انا ما توشيتوش ما دنيتوش صح جو لي با مدام بوستي نعم كي ديروا ليتو خرج لي كيما في لا سوليوشن كي ما يكونش مبوينتي الكورسور فيه نديكاليوه لا redéroulez moi aussi donc je redis ma remarque quand j'ai une page qui existe qu'est-ce que je fais je ne fais rien en réalité نروح برك لبيتها 1 كي نقول نروح ماشي en utilisant ce curseur là la dernière fois je vous ai dit qu'il y a 2 pointeurs قريتوا les pointeurs العام اللي فات ولا السمس اللي فات وي وي قرينا قرينا بريميراني مادام قرينا الان لي بوينتور ايه يعني ماشي باسكو على بالي نتوما العوام تاعكم شويه ترونكي شويه نص لي كراف نص كوفيد ونص خلاص المهم مليح كي قريتوهم سي ديجا صح شوفوا دونك à l'entrée de 0 ما نتوشي والو باسكو 0 اكزيستي هاوليك اول ملاحظه 0 اكزيست اول حاجه ننتبه لها لا باج اكزيست جو نفي ريان انا نروح لو بيت 1 هدايا كي قلت لكم نروح سافي با دير اون اوتيليزون سو كورسور لا انا نروح ليه ديريكتومون نبدل له ا 1 لو بيت دو ريفيرونس تاعو اي جو نو توش ا ريان كي ديروا تلقاوه لو ميم مع تاع الكل اسكو vous avez des questions donc هذه تبقى كيما راهي كولي هذه واش يصرى لها واش يصرى لها واحد صح ولا لا وهذه تبقى كيما راهي والكورسور وين راه
كيما راهي الكورسور وين راهو في اسمه في زوج ويبقى في زوج ما نبدلوش. اذا بدلت غير لو بيت دو ريفيرونس دو زيرو. هادي كيدخل الزيرو. شكون دوكا حيدخل؟ بيان سور تعاودوها على ميزون تري لونطمون تشوفوا باللي اون فا افوار بيان سور لو ميم شيما هنايا. شكون حيدخل 4 دوكا نسبا؟ استغفر الله. حيدخل 4. حيدخل 4 entrée de 4. واش يصرا؟ خاطر كاع يولوا 0 حلو راه بيان انيس. دونك زوج نحيوك. لا انا بيد ريفيرونس تاعي 1 سلكتي صح نرجعوك 0. شوف واش يصرى له الكورسور. اول ملاحظه اللي نديرها هو انه اولا بيان سور 4 نيكزيست با اون ميموار فيزيك. ميموار فيزيك ماشي هو 2 ماشي هو 0 ماهوش هو 3. وبالتالي دوكا نبدا نستعمل هدايا الكورسور تاعي 2 لا تيسلكتي نرجع البيت 0 تاعك ا 0 البيت تاعك ا 0 0 نحيوك نتيا لا البيت تاع 1 نسلكتي بصح نرجعو البيت 0 البيت ريفيرونس تاعك ا 0. 3 نحيوك نتيا لا باسكو البيت دو ريفيرونس تاعو ايتا 1 je te remets à 0 et نعاود ندور. c'est un cercle, c'est un round. hop كي نجي لهنا واش نلقى؟ 0. نلقاوه à 0. وين 0 la première page que je rencontre avec un bit de référence à 0. وبالتالي هنا اللي راح نحط qu'est-ce que je vais faire donc alors ننسيو الكاد. insérer la page, remettre le bit à 1 et وديبلاسي لو كورسور. placer le curseur. يقول المرحلة الجاية الكورسور حنلقاه هنايا. اوكي كان هنا ما نبدلوش. دونك درت الدورة ونقص درت الدورة ونقص درت دورة وحدة ونقص كاع لي بيت ريفيرونس تاعهم. J'ai trouvé donc je me suis retrouvée encore une fois chez le 2. أنا نسيري 4 la page 4 avec un nouveau bit de référence. donc هكذا هكذا هادي دو 0 ياك نحن ندخل ديريكتومون اخي فهمتوا 4 1 هادي شحال 0 0. 0 0 صح وهادي 3 0. 0 وين راه الكورسور؟ 0 0 صح كي دخلنا هنايا دنينا راهو هنايا. عندكم سي بي العشيه ما تنساوش ان شاء الله. اونطري شكون ديليغي تاعكم؟ ياسمين. اونطري دو شكون تاني دوكا؟ ها شوفوا 4 1 ها لو كان نشوف اسمو هذيك 4 دخلت في بلاصه الزوج كيما درنا. دوكا 2 نعاود يرجع انتري 2 انتري 2 صح. 2 واش صرا له دوكا؟ وين نديروه؟ اسكي ليكزيست0 نحطوه راه الحاله واجده لهنايا. انا نسيريوه في بلاصتو في الزيرو ونديبلاسي لو كورسور. نحب كوبيي كاع هاد لا سيلول كوبيي طق كولي نكوبيي كلش ومن بعد كولي. قلنا هنا وين يدخل لهنايا 2 1 ياك هدايا يولي في 3. هنايا هادي في 3 هوب ايسي صح. دوكا شكون حيدخل؟ اونطري دو
3. Entrée de 3. هايديك. De 3. 3 existe ولا لا؟ Il existe. Il existe. واش نديرو؟ نديرو البيت هذا وما نديرو والو. صح. قولي أنت تقعدي هنا، أنت تقعد هنا. هذا ما كيسيليكسيونيتيهم دوكا كاع. يا ودي ما راهوش يجيب راسك. يعني سيليكسيونيهم ها. ما راهوش إلا داك. من داك راهو باع باش شبه. راهو بالنفحات. معليش بالعقل. صح قلنا ما نديرو والو وهذه نرجعوها واحد صح ولا لا؟ وي مدام. صح نزيدو اونتري دو شكون هذا؟ دوكا اونتري دو زيرو راني هنا اونتري دو زيرو. وي. علي رابيدمون شويه اونتري دو زيرو. استغفر الله. واش يصرا؟ هاد لاباج ما تيكزيستيش، ما اكزيست با. ايه On décrémente كاع لي كونتور من بعد يدخل في 3. نضربو دورة on décrémente كاع لي كونتور on se retrouve ici en le 3 ياك. نرجعو ندخلو ولا نسيريو شكون هاديك، نسيريو الزيرو ونديبلاسيو لهنايا في 4 صح؟ وي. هاوليك يدخل الزيرو. شوفوا يحب يقول شكون دخلنا في بلاصة 3 كيما رانا نمشيو. داكور زيرو قلنا وين ندخلوه هنايا 0 1 ونديبلاسيو هذا كان نرجعو 0 ياك ضربنا دورة. والكورسور يولي في الكات. صح. شكون دوكا عندنا يا ودي 3 entrée 2 3. خلاص سيليكسيونيتهم كاع كوبيي. ماذا سيحدث؟ تدخل في بلاصة الكاد. صح 3 يدخل في بلاصة كات الحالة واجدة لهنايا اي اون دي بلاص. صافي هنا شكون يرجع شحال هو 3 فوا 1 مشى لهدايا تولي في 2. مشى لهنايا الكورسور يرجع ايسي في 2. ياك صح. دوكا شكون اونتري دو ياك تبعوني عندنا غير ثاني مدام. صح. دو اكزيست واش نديرو؟ نزيدو
وما نتوشيو والو. راني سيليكسيونيتها. هذا وين نحب ليا اونتري دو شحال دو entrée de 2, entrée de 1. Entrée de 1. Entrée de 1. نشوفوا ليماج كيفاش راهي واش نديرو نضربو دور وين ندخلوها في بلاصة في الدو في بلاصة الدو ونديبلاسيو هاوليك دخل بلاصة الدو كونفيرمي هاوليك 0 1 هذا هاوليك دخل في بلاصة الدو هي رايحة لازم نكملو برك باش نكمل جوستومون الآن هي ما عباليش واش راهي صار هاكشي درنا هذا بدا تهبل ليسونسيال اكو على بالكم بلي اونتري دو 1 هنايا ومن بعد نسقمو بالعقل ومن بعد لكم زيدو بالك هاد لاسيلول مع الفوق شغل تهبطي من الفوق من تم اونتري دو تهبطي لا ما فهمتها واش هي صرا وهنايا علاش مانيش نقدر ندوز سي با لا ميم سيلول ماشي كيف وي واش عليه معليش دوك من بعد نسقمو قلت لكم انا ليسونسيال كنت تفهموا خلاص هذا ما موديفيتيش هكذا واش قلتوا لي اونتري دو شحال هدايا واحد قلنا واش يدير يضرب دوره لا دو 1 يدخل لهنايا في واحد قلنا سيليكسيونيت بليس كيفو ماشي مدام لا خلاص وشنو عاودي طلعي فوقها هذيك دو ديريها 1 باسكو اونتري دو انيسياليزينا ال1 صحيح راني سمعت ميرسي دوكا ضربنا الدوره تاعيتك وعاودنا رجعنا لهنايا انسيرينا واحد في بلاصه 2 هكذا وهادوك 0 ولا 0 اونتري دو شكون هذا دوكا 2 اونتري دو 2 رجع عاود دخلها ياك رجع دخلنا كي دخلنا الان يدي بلاصه كورسور دي بلاصه عندك الحق ياك احنا ضربنا الدوره دخلنا الان ودي بلاصينا يدخل الدو حب يقول لي يدخل يلقاها واجده لهنايا لونا وي مادام انسيري دسو نجيبو هادي هنا يدخل هذا هنا يلقى الحالة واجدة يدير بيتا 1 ويديبلاسي الكورسور صح شكون يدخل دوكا اونتري 0 0 il n'existe pas il va trouver ici 3 normalement il trouve il trouve 3 directement هاوليك 0 3 هادي ساهل على واش درنا الخطره هادي صح يدخل هنايا 3 1 او 0 0 1 هوب هيدي بلاصي يجي داخل دوكا شكون الآن انسيري دوسو يجي داخل انتري دو شكون هذا
شكون قلتي لي؟ 1. 1 هاوليك 1 نقلب نكملو انتري دو 1 واش يصرى اسكو il existe ما نديرو والو. فريمون ما نديرو والو ياك نجيب هذا مليح on fait rien مادام ما نديروش لو بيت تاع نو ساي فلعتيني صح d'accord DD entrée 7. شكون Madame, pardon, juste une question. Madame, si on a par exemple, au lieu de 0, on a par exemple 2. Donc le bit de 2, on le met à 2. C'est ça. Donc il aura 2 chances au lieu d'une seule. le bit de référence نقصيلو زيديلوش. Non. Au lieu, par exemple, l'entrée, c'est pas 0, c'est 2. On a déjà le 2. Et خلاص ما تمشي والو. Mais le bit, rien. Mais le bit, on l'augmente, non? S'il est à 0, tu l'augmentes. S'il n'est pas à 0, tu le laisses à 1. Ah, d'accord. فهمتي؟ D'accord. اللي هنا على هذيك اللي هنا كيف لا ميم histoire. هنا le bit, il est à 1, on laisse à 1. فهمتي؟ Quand la page existe, ونروحوا البيت الريفيرونس تاعها نلقاوه 0 نرجعوه لواحد حبي يقول نعاود شغل سي كوم سي نرجعوا لها une chance. OK parce qu'elle est nouvelle. وبعد وإلا دوكا elle est à 1 خلوها à 1. لا ما نزيدش كثروا سي لا سيكوند شونس سي با بلوس. D'accord. صح 7 جا داخل ضربنا الدورة رجعناهم كاع دي زيرو وحندخلوه في بلاصة الآن. الدليل هاوليك 7 1 هاوليك. اوكي صح نعاودو نحكمو سيليكسيوني كلش وي 7 1 وهذا يولو كاع دي 0. هذا 0 وهذا كاين هنا 2 واقع كون 2 اوف 2 سونسي راكم فاهمين 2 ولاو كاع دي 0 الكورسور راه هبط واقع يجي هنايا ياك دخلناه هنايا ويحبط يجي لهنايا يولي في 2. صح انتري 2 شكون ياسمين راهي هنايا الي لا ياسمين انتري 2 ولا ما كانش قلت لكم عندكم سي بي العشيه ياك واحد فيكم il doit se présenter à 5h30. Vous le savez. Elle sait qu'on a un CP, elle nous a donné une réponse. Très bien. Entrée 2, شكون تاني؟ 0. 0. 7 0 normalement. Oui, 0. 7 0. قالنا 0 1 برك. صح 0 شي صلا؟ هاوليك 0 il existe et On place le bit de référence à 0 à 1. à 1 et c'est tout. Hop 1. C'est la même image. برك le bit تاعو اللي هذيك تاع la page demandée il est à 1. نزيدو la dernière étape. Insérer dessous. Entrée de هذا دوكا de 1. واش يصرى؟ يدخل في 2 ديراكتومون. يدخل ديريكتومون Directement في الدو. هنا ولا تولي في 0. هذايا 7 1 هوب نرجع لهنا نسمي فيه 1 يدخل بلاصة 2 هايليك ياك est-ce que vous avez des questions بعد نبعثه لكم هذا أرجو استغفر الله c'est bon صح
si tout va bien, نكونوا هكذا خلصنا le cours تاع la gestion de la mémoire et donc on va continuer avec les exercices. صح. هذا l'exercice 1 et 2 et 3 on les a fait en TD. Prenez donc l'exercice 4, 5 et 6. نبداو مع l'exercice 4 si vous n'avez pas de remarques ou de questions. واش قال لك؟ Considérons un système qui utilise un mécanisme de pagination. Un mécanisme de pagination pour la gestion de la mémoire. Donc, on a donné la pagination. La taille de la mémoire physique est 1 kilo-octet. La taille de la page est de 256 octets. Soit la chaîne de référence mémoire suivante. Je donne la chaîne Wajda. Je donne la chaîne qui a des astériques. Un numéro de page suivi par étoile désigne un accès en écriture. Vous mettez un accès en écriture. Donc on va modifier la page. Eh bien, on va modifier la page par une écriture, un write, ou une modification d'une donnée, ou l'essentiel, on va toucher au contenu de cette page. À un certain moment, on va utiliser la page 1 et on va modifier son contenu. On ne modifie pas son contenu, on ne modifie pas son contenu. On modifie son contenu, ainsi de suite. Allez calculer le taux de défaut de page généré en appliquant les algorithmes de remplacement FIFO optimal et seconde chance. À votre avis, qu'est-ce qu'on va faire ici déjà? Qu'est-ce qu'on va faire? Qu'est-ce qu'il nous demande de faire? C'est la question. On a une mémoire une mémoire physique فيها 4. صح très bien راح نديرو طابلو هذاك اللي ما فينا نخدموه ياك juste avec 4. داكور بصح وشنو لازم نلقاو لو نومبر دو فريم ولا شفيتو لو طابلو واش يلزم لنا فيه يلزم لنا فيه لو نومبر دو فريم يلزم لنا فيه لاشين دو ريفيرونس لا لاشين هي عندنا عندنا افيك دي زاستيريك اون فا فوار سي سا فا انفلونسي او با هنايا دوكا لو نومبر دو فريم شحال عندي باش نقدر نخدم الطابلو هذايا مادام تما ليتوها نموديفيو بها 4 فريم نكمل répondez à ma question بعد نرجع لا كيسيون تاعك quand vous avez des questions posez-les sur place ما تخلونيش نمشي ومن بعد commencez à poser vos questions arrêtez-moi sur place دوكا راني في لا كيسيون سويفونت قلت لكم باش ندير انا لو طابلو لازم لي لو نومبر دو فريم ياك شحال عندي من فريم جي كومبيان دو فريم 4 لقيتوها قسمنا هذه قال لك ميموار physique déjà ça confirme la mémoire physique est de 1 kilo-octet اللي هي divisé par 256 قسموها la taille de la page اللي هي 256 pages صح هذه مازال ما حطيتلكمش في الكونتوني تاع لي كوريكسيون حتى ننوز donc nous avons 1024 sur 4 donc j'ai 4 فري ها مليك واش دير جبتها ولا شين دو ريفيرونس دوك نرجعوا لا كيسيون دو فوت كاماراد قال لك لي زاستيريك هادو ما هو شنو هما حبي يقول هذه لا باج الا ان اكسي اون اكريتور سا فو دير كي نروح نجيب هذيك لا باج وعلاش ما نجيبها ندخلها وزياده على اني ندخلها جو في فير دي موديفيكاسيون سور cette page كاين une instruction d'écriture qui a fait appeler cette page ok دوكا في رايكم est-ce que le tableau va être influencé par les astériques هادو ولا لا Non. لا مدام نعم non pourquoi non pourquoi parce que les algorithmes ne prennent pas en compte le changement, la modification des frames. Justement parce que oui parce que en réalité quand on a fait les Madame, c'est un algorithme de remplacement, c'est tout. Et pour remplacer la page, soit elle est soit modifiée ou non. D'ailleurs, quand on a fait les tableaux هذوما, on n'a pas fait cette remarque-là. قلنا جبنا une page donc des modifications qui faites ولا لا ما قلناش هاد الهضره هذه. ياك جبنا une page وخلاص. وبالتالي en quoi on va utiliser les astériques? علاش عطاهم لنا؟ Le temps d'accès. Très bien, le temps d'accès. Le temps d'accès, quand j'ai une écriture,
ça va changer par rapport au temps donné. Si on n'a pas d'écriture, on va voir le détail après. L'essentiel pour nous, on a des 2 points, Allah aliya, parce que je vais remplir tout simplement mon tableau. Ok? صح نبداو بفيفو قال لك خدموا فيفو وخدموا اوبتيمال وخدموا سيكوند شانس. انا وجدتهم على كل حال معليش. جا 7 خدموا غابيدمون معكم. صح ولا لا؟ non? Oui, oui, madame. Oui, oui. J'ai toujours des défauts de page, hein, mais j'ai toujours des défauts de page. هنا ما عنديش défaut de page. d'accord. دوكا راح تبدا المشاكل. شكون نحيو؟ صحيح. نحينا الان باسكو شوفوا 1 2 3 4 5 عنده 5 اباريسيون، 7 عنده غير وحده، 3 عنده زوج لي اباريسيون، اي لو 0 عنده 3 اباريسيون. هذا هو اللي عنده بزاف من اللي هذا هو لو بلوز انسيان. الزيرو يوجد وبالتالي جي با دو ديفو دو باج. زوج il n'est pas يدخل في 0. استغفر الله. شكون نحيو زيرو. والآن شكون نحيو؟ 4. le 3 au 0 نحيو Le 7. كيفو ساهل. اوكي هادوما بيان سور ديرو نمدو دابيتود نمدو عليهم 1 بوان هاد لي طابلو هادو. دونك سي اون فو دوموند دو لي فير فات لي فيت اي بيان سور كوريكتومون. ياك نروحو اوبتيمال. اوبتيمال كيفاش نحيو؟ قلنا نشوفو لو باسي ياك ما تغلطوش. اوبتيمال سي لو باس سي لو فيتور. لو فيتور مادام. نحيو لو فيتور. هيا 7 لا داخل. حاسنا الدقيقة هذه مانيش حابة نديرها، هذه من بعد لا كيسيون اللي جاية. 7 6 مازالو يدخل. 7 اوسي. 7 واسمو اكزيستي ديجا. اكزيست. 0 صح. 0 شكون نحيو؟ كاين فريم لي. كاينه فريم مدام. كاتريام لي. صحيتي صحيح عندك الحق. لو 3 دوكا. لو 1 نحيو لو 1 صح ولا لا؟ هادي بعيد دون لو فيتور. صح انا نحيناه. لو 7 كاينو. ديجا. 6 يلي. 0 يلي. زوج. لو 7 نحيو. نقدروا نحيو 3 و 6 و 7. نقدروا نحيو لو 7 نقدروا نحيو لو 6 نقدروا نحيو لو 3 صح؟ مادام في هاد الكان نحيو واش نحبوا ياك. وي ومعنا نديرو فيفو. نحيو كي قلت لكم كونط اون ا لو شوا نحيو اون فا انلفي سيل لا بلوز انسيان اون فيفو كي 7 ياك هكا اصطلاح برك كيما نقولوا سو كونفونسيون. سي كوريكت دونلفي اوتر شوز. 2 شكون نحينا هنايا؟ نحينا 6. 6. يسوى قدام. 0 كاين ديجا. كاين. الي غو دوكا قالوا لنا الي غو. عطاونا سيكوند شونس. شويه معليش راني حنجوزها غابيدمون بيسك فهمتوها من قبل. دونك لهنا واش عندي؟ عندي هايليك عندي 4 فريم ندور entrée de 7 دوكا entrée de 3 entrée de 3 باسكو 3 هي درنا كاع درناهم 0 درنا 6 ودرناها في 7 هايليك وديبلاسينا الكورسور. Vous êtes d'accord? وي Vous êtes مادام. d'accord?
صح. دوكا زاد دخل 7. واش نزيدو؟ ندخليه ولا ندخلو هنا. أي واش دار الحالة يني با دو فاصون. ندخلوه في السات ان ونديبلاسيو الكورسور. دوكا جا داخل 6. لقينا هنايا 1 0 واجدة. ندخلو 6 1 et on déplace le curseur. Il est là. C'est clair? Oui. دوكا جا داخل 0 il existe. نرجعو للبيت دو ريفيرونس تاعو A1 ونخليوه في بلاصتو. Entrée de 2. نقصلهم كامل. Entrée de 2 نقصلهم كامل. ندخلو de 1 ونرجعو هاد الكورسور في 3 0. 3 0 2 1. Entrée de 1. أي واجدة. 1 ونديبلاسيو وخلاص. Entrée de 0. الحالة راهي واجدة. ندخلو 0 1 ونديبلاسيو الكورسور وبقى على آخر. سي كلير؟ وي مدام. صح. دوكا لا كيسيون اللي قالوا لنا عليها الاخرانيه هذه لا بلوز امبورطون في هذا ليكزارسيس. مدام شي قلنا مدونا ديفو دو باج. كيفاش؟ ليكزارسيس قالنا ديفو دو باج يقولوا لنا شحال كاين. لا هنايا ها كيفاش تعرفوا ديفو دو باج كيما هناها باينه. هايليك اوبتيمال و اليغو. انت هنايا كل ما تدخل وحده جديده قول يا ودي كاين ديفو دو باج. Tu d'accord. كل ما تنسيري وحده جديده قول كاين ديفو دو باج. كيما هنايا هنا كاين ديفو دو باج دخلنا 3 وحده. راك شايف؟ وي مدام. هنايا دخلنا 6 نوفيل باج ديفو دو باج سي دو سويت. كل ما دخل وحده جديده وما تكونش كاينه قول بلي كاين ديفو دو باج. لا كيسيون سويفونت واش قال لك؟ هنا سمعوني مليح. Dans un tel système في هذه الأجواء هذه في هذا l'environnement هذا on suppose que le temps d'accès à une page chargée en mémoire centrale est de 50 nanosecondes. Le temps d'accès à une page qui n'est pas en mémoire centrale est de 5 millisecondes s'il y a un frame libre ou si la page remplacée n'a pas été modifiée. Si la page qui sera remplacée a été modifiée, le temps d'accès est de 10 millisecondes. سؤال دوك نعاود نقراو هذا على كل حال. Calculer le temps d'accès effectif, ou le temps d'accès tout simplement, pour l'exécution de la séquence de référence donnée ci-dessus, si on utilise l'algorithme optimal. نقول نسحقوا طابلو دوكا تاع اوبتيمال. ذكرونا باللي 1 مليسكوند ايكال 10 بويسونس 6 نانو سكوند. مليسكوند للنانو 6 سينو نانو هو 9 يا اخي 9 سكوند. Maintenant نعاودو نقراو شويه هاد لي كونديسيون هادو. قالك دوكا dans un tel système on suppose que le temps d'accès à une page chargée en mémoire centrale est de 50 nanosecondes. هادي شكون هي هادي؟ شكون مولات النانو هادي 50 نانوسكوند؟ كي تكون تكزيستي ديجا. مدام كي يكون في فريم. وعلاش هي صغيره هكا كاع؟ باسكو لا فريم باسكو ديجا راهي في لا ميموار سونترال. هادي ميموار سونترال جوست برك نحوس على الانستركسيون اللي نحوس عليها. يو سي اوكي. Le temps d'accès à une page qui n'est pas en mémoire centrale, حب يقول نجيبها, est de 5 millisecondes s'il y a un frame libre. ياك هذه ما كاش ولقينا فريم ليبر وجبناها هذيك 5 مليسكوند راح تستقام لي. ou bien حب يقول 5 millisecondes aussi si la page a remplacé حب يقول الفريم لي با ليبر حنخرج وحده هذيك لا باج اللي حنخرجها a remplacé n'a pas été modifiée. ياك اش من كا هدايا عطوني ان كا. هذا لا باج كي تدخل فريم واحد اخر ديجا راه اوكيبي بصح ما موديفي والو.
شكون يزيد يشرح لي اكثر؟ مدام لين ما عندهاش ليطوال هذيك كي نيتي با ان كريتور. هي هذه جديده اللي داخله ولا اللي خرجتها؟ نو اللي خرجوها نخرجوها. اللي نخرجوها ياك. اللي نخرجوها سي لا با يو d'instruction d'écriture. D'accord. La page victime, la page à remplacer اللي هي la page victime هذيك n'a pas été modifiée. في الحالة هذه وإلا خرجت une page qui n'a pas été modifiée في هذه الحالة le temps d'accès est de 5 millisecondes. Ok? Si la page, la dernière contrainte, si la page qui sera remplacée a été modifiée, donc si la page victime a été modifiée, le temps d'accès est de 10 millisecondes. 10 millisecondes. واش قالوا لنا؟ قالوا لنا روحوا للأوبتيمال، الطابلو تاع أوبتيمال، وعطونا لو طون داكسي. نروحوا للأوبتيمال ونشوفوا. Est-ce que vous avez des questions ou des soucis là? خلاص الأوبتيمال وين راه؟ ها دوكا لو طون داكسي هذا اوبتيمال. هادي شحال؟ 5 مليسكوند. هادي 5 ملي سكوند. تابع واش من كونترانت هادي؟ تابع هاد لا كونترانت. هذه دوزيام. هادي شكون؟ هادي هي اون باج كي تروف الفريم ليبر. Oui, c'est ça. هادي 50 مليسكوند. لو طون داكسي يعني باج كي ني با اون ميموار سنترال. هادي هو السبعة هذا il n'est pas en mémoire centrale. Et de 5 millisecondes, s'il y a un frame libre, c'est le cas. راح يكون le cas de هاد لا سيري قاعدتك. دونك هاد لا سيري d'accès 5 millisecondes. وهادي كيف صح؟ 5 مليسكوند. 5 وهادي 5 مليسكوند. وهادي دوكا 50 nanosecondes. هادي 50 نانو. سكوند. Elle est déjà prête. وهادي 5 5 مليسكوند. هادي لقات فريم ليبر ثاني 5 مليسكوند. لقات فريم ليبر. 3 دوك 10 minutes. 10 مليسكوند. 10 مليسكوند. وي تاع الرومبلاسمون تاع كي La première هادي 3 كي جا داخل. 3 كي جا داخل. خصنا نعاود نتأكد من لاشين. أنا يخي موسوسة نتأكد شوية من لاشين. 3 فيها 1 فيها صح. دوكا 3 هذا كي جا داخل شكون نحى؟ نحى الآن. دونك إيسي حيكون عندي 10 ملي سكوند ماشي باسكو 3 اللي فيه لا سيريك. باسكو الان فيها. باسكو لو 1 est اللي modifié. نحيتو فيه لا سيريك. Vous avez compris? Oui. Oui ou non? Oui, madame. صح. جاي 50 نانوسكوند. هذا الكا شنو هو؟ 50. خوازيام. existe déjà. هدايا قال لك il existe déjà تاع 50 هذا تاع النانو هذا ياك؟ اها هذا ثاني واقل. Le 6 existe nanosecondes. existe ثاني. وهذا Même la prochaine. Il existe déjà, moi. existe. 50 nano je crois. C'est ça. ايه وهذا 5 millisecondes. 5 مليسكوند. شو واحد خرجناه. لا هذا جديد. هذا 5 ملي سكوند. وهذا 5 مليسكوند. اسمعوا دقيقة. هذايا اون ا رومبلاسي لو 6 ياك؟ اون ا رومبلاسي لو 6. وشنو لو 6 هذاك ما فيش ليتوال. وهذا on a remplacé Il existe déjà. 50 nanosecondes. باش نلقاو لو طون en entier on va faire la somme de tous ces temps. bien sûr نديرو التحويلات نديرو les transformations en la seconde ولا milliseconde ولا. est-ce que vous avez compris? Oui, madame.
Oui, madame. Si vous avez compris et vous n'avez pas de questions, moi j'ai une petite question. Posez-la avant que je la pose. Ah, madame, j'ai une question. Oui. Madame, comment il peut savoir où est-ce qu'il sauvegarde l'information qui dit que la frame a subi un changement? Je peux avoir cette information عادي. Je peux avoir un tableau ولا حاجة هكذايا qui identifie chaque frame. Je peux savoir ça, je peux le savoir. Moi j'ai une autre question. علاش 10 millisecondes? فهمتوا ma question? Est-ce que vous avez Non. Why 10 milliseconds? Why? زعما علاش لي موديفي 10 وماشي موديفي 5؟ ايه ماشي هكذاك برك. Parce qu'il y a 2 fois accès à la mémoire, c'est 2 fois 5 millisecondes. كيفاه 2 fois? Parce que si la frame n'a pas subi de changement, on peut ne pas la remettre en mémoire centrale, mais si elle a subi un changement, on doit d'abord mettre la nouvelle version de la frame en mémoire, puis ramener l'autre et la remplacer. Très bien, c'est ça. Ça veut dire كي كان يكون عندي انايا حب يقول صار لها دي موديفيكاسيون ديجا. هاد لاباج هذه اللي خرجتها هذه مثلا الان اللي صارت لها دي موديفيكاسيون. علاش عندي لو طون داكسي ا 10 باسكو جو سوي اوبليجي ياك كي نعاود صارت لها دي موديفيكاسيون اون ما ميموار سنترال. Je suis obligé de دوكا ما صارتلاش une modification. Je vais pas au disque pour remplacer. ياك باسكو النهار الاول انايا كي جبت هذه نديسيني لكم شويه. هاي عندي لا ميموار سنترال ايسي، هذه مثلا لا ميموار سنترال تاعي، وعندي لو ديسك هذيك البيدونه هذيك نحبسوا عليها هذيك مثلا لو ديسك تاعي ياك. دوك انايا هذه لاباج فيكتيم كي ايتي رومبلاسي، هذه مولات الديس هذه كي ايتي رومبلاسي. دونك هي كي كنا نخدموا بها هنايا اون ميموار سنترال موديفيناها. حب يقول لا كوبي تاعها اللي كاينه لهنايا الني با لا ميم. النهار الاول حنا جبناها حاجه اسمها هذه لاباج مثلا اسمها لاباج 1 هذه. جبنا لاباج 1 لهنا خدمنا بها موديفيناها ياك. دوكا لو كان اون لا با موديفي لا كوبي اللي كاينه هنا ولا كوبي اللي كاينه هنا كيف ولا لا سي اون لا با موديفي سي لا ميم histoire. لا كوبي اللي كانت هنا ولا لا كوبي اللي كانت هنا كيف اسكو vous êtes d'accord؟ مادام علاش كي يكون زعما اون باج في لو ديسك وتجيبوها للميموار سنترال ما تروحش من الديسك تقعد تما؟ كاينه اون كوبي تماك، كاينه اون كوبي. علاش تروح؟ علاش تحبسها تروح؟ جو رامين اون كوبي ici. فهمني؟ وي مادام. جو سوبريم با هاد البروسيسوس ما خرجش. راك شايف؟ دونك جو رامين اون كوبي ايسي. دوكا كي صاير لي موديفيكاسيون جو كونت جو لا رامين هاد الطريق هذه من الديسك حتى لا ميموار سنترال. سي سي ان فريم ليبر تو فا بيان. يا اخي شحال يسقام لي هاد المشيه هذه من حتى لهنا تسقام لي 5 ملي سكوند. اسكو تبدا 5 صح. انا كي جبتها من حتى لهنا تتقام لي 5. لو كان موديفيها لهنايا حب يقول لا كوبي اللي كاينه هنا ولا كوبي اللي كاينه هنا ماشي كيف لازم نعاود نرجع لا نوفيل كوبي لهنايا باش مره واحده اخرى كيستعمل الواحد هذه لاباج 1 que j'ai déjà modifié, j'utilise la bonne. Donc je suis obligée de la faire sortir et donc de faire 5 millisecondes supplémentaires. راكو فاهمين؟ باش ندير لا ميزاجور لهنايا باش ما راه واحده اخرى كي نحب نستعمل هذه الان نستعملها صحيحه، وبالتالي الخرجه حتستقام لي ثاني 5 مليسكوند على هذيك لي 10 كما قالت الكاميرات. سي لو دوبل دو باساج. فهمتوها مليح؟ ما فهمتوهاش ماشي مشكله. وي مدام نعم نورمال نعاودو نرجعوها ثاني للديسك. ما نرجعهاش اوتونومون سي ني با موديفي سي لا ميم خاطر دونك جو في با ماموزي على روندو هي لا ميم. Tu es d'accord? Quand je peux éliminer des traitements, je les élimine. علاش نعاود باسكو كي نخرج واحد تقام لي حد سوا بارت ب 5 ملي سكوند. راكي فاهمه؟
Donc, je fais attention si elle est modifiée. Je dois la faire remplacer ici. Je dois la rendre en toute intégrité. D'accord, فهمتي؟ Si elle n'est pas modifiée, Si elle n'est pas modifiée, si elle n'est pas modifiée, je m'en fous. Je vais pas la rendre. اللي كاينه هنا هي اللي كاينه هنايا. علاش نعاود نكرازيها؟ مسخير هذا. بس هي لامان باسكو انا هذه الحكايه هذه تنعاود نخرج حتستقبلي نخرجها غير ولا شوي اوبليجي دو لو فير جو لا رامبلاس جو اوبليجي دو لا فير كونت الي موديفيي كونت الي اون اكريتور تموديفيات لهنا اون ميموار سونترال تما كنعاود نرجعها باش نحافظ على لا ديرنيير فيرسيون ايسي تي داكور اوكي سي تو فا بيان بور فو انا جو في اريتي ايسي والمرة الجاية بإذن الله حنديرو ليكزارسيس نيميرو 5 و 6 شحال بقانا من شابيتر؟ خلاص كملنا لي كور قالنا تي دي شو جوستومون هذا طبعا باش ولا بعد تكملوا واش قالت ياسمين واش قلت لها البارح وي شفناها خلاص ما الكور كملتو انايا بقالنا لي تي دي هادوما قالنا هاد لي دو زيكزارسيس 7 و 5 و 6 مادام لا كوريكسيون تاع لي زيكزارسيس كاع بعتيهم لنا دوكا مازال لي هاد لا سيري هاد لا سيري مازال ما بعثتلكمش لي سيري اللي فاتو كاع لا كوريكسيون تاع كاع لي زيكزارسيس في درايف حطيتهم كاع البارح كملت لا دوزيام تاع جيستيون دي زونطري تاع البروسيسور حطيتها لكم البارح داكور ميرسي مدام قال لي هذه تاع لا جيستيون دو لا ميموار نكملوا ليكزارسيس 5 ونحطها لكم ومن بعد واش نديرو قال لنا ولا شفيتو في شاك سيري كنت نعطيكم دي ترافو افير لو ديرنيير اكزارسيس هذاك تبعتوهم لي كي تبعتوهم لي نبداو نديرو لي كوريكسيون تاعهم حتى نكملوا بالك من بعدك شويه نبداو نديرو شويه ان سوجي ولا نحلوه مع بعض وخلاص روحوا جوجو ليكزامان تاعكم اوكي نعم انا لي زيكزارسيس اللي نبعثهم لك ديتينا واحد نبعتو هذاك تاع جيستيون دي بروسيسور والله شوفوا في لا جيستيون عندك لي زيكزارسيس لازم تحلوهم باش نحلوهم حنايا هكذايا في سيغ هذاك سير جيستيون دي بروسيسور الاخراني اي تري امبورطون هذا هاوليك جيستيون بروسيسور سيغي دو انا حيتو البارح معليش هذاك الاخراني سيغي اكزو واحد ما درنا الاخراني ما درناش هذا هذا افير على ميزون درتو لكم هدايا بالكم دوكا نكملوا واش حنديروا دوكا نكملوا هذه لا سيري تاع لا جيستيون دو لا ميموار ومن بعد نروحوا دون لوردر انفيرس دونك نمشيو جيستيون دو بروسيسور نديروا هذا ليكزارسيس لي بيان سور ديروه نتوما قبل ياك ومن بعد هذيك نروحوا لا جيستيون دو لي زونطري سورتي نكملوا لي زيكزارسيس اللي ما درناهمش هادو ياخذكم كملوهم خلانيين هادوك تاع هذا 4 5 زيد داكور هادو نبعتوهم لك ثاني خدموهم برك ما تبعتوا لي ما بعثت لكم خدموا برك قولي فات ميزون باش انا باش نون طرافاي اونصامبل كي نحلوهم هذا انا كنضربوا عليهم طلاسي وحلوهم وفات فو طرافاي هذه ياك باسكو عند بقى لنا شويه الوقت دونك اوتون اون لي في توس هكذا جو تيرمين ان شاء الله ميرسي يا صحيتو دونك ما ديمانش بروشين باذن الله علي سلامة ان شاء الله بسلامه ميرسي مدام Merci.